سلمان هل عايز تاخد راحة شوية ولا كيف يعني؟ ممكن نبدأ في الأسئلة ولا كيف؟ ايش رأيك؟ اوكي، قاعد تكتب حاجة ما قاعد اقراها ها؟ نواصل ولا ممكن ولا بناخد استراحة ولا حاجة؟ واصل واصل، نعم واصل اوكي طيب، خلاص. واصل. ما خلاص كوكن لو ريغا حزو تم كيح زلكم كيح خلق سلكم ريغا زلهم استاذ كوكن كيح وريك نوكم كافو ما عندك ريد انرجيا ريد الجسلكم عنه سلستهم اول كوكن ببحد انا كساب سبز بزح سبب بحد حتى حتتمو دحر بعرب زحتت بعربي تملسي بتجرينيا زحتت سب بتجرينيا حتى دحر ملسلو مالتي كم تسامعنا لنا مثلا كسي باي مسون دخيمي ثانك يو كسي باي تقبر زلخا سعري نامس قلنا انا ها اب دي بدايه كلاو علنا ها ما بحكي زي اكسي باي سي قدم بحسب نوع لنا مو كمزي مسؤول نعرتو علم كان حدا سب تلوم دونو يجي ابريشيت قبرو جميرانو بزح غير خبطا يجي تالنت ناتو سي يراني نبرن قدم حجي جن ناتو فاليو حجي لومي امسكيرو مالتي انويس حجي كوكن احلى مايك لك قبل تلها حجزني انا قرب من البات وس الى هم لسكون سلوزانكو مسانا تول تسفا قبر ثانك يو اوكي حندم سيخوم يعني دونغوي لاتي كارت زركب كله قال حطوتات اللواني سمع انت لهم ما حدا حدا سمع له صبغ دكتور حسن سلمان اب زربو انتاي له نيرو مالت كابت بزحنت نايتي وصعتات وي حبري نايتي وصعتات اب هاجرنا زلو كلون بب وغنو فتحات زريلو بهايمانوت زطمتو بهايمانوت ببهير بزطمت ببهير بأوراجا زطمت بأوراجا وزت إيلو مالتيو سلازي إذا سلازي خواني أب كل هاجر زرقي فتحت دالغا سقاب حجي عبلال خوينو كموسيتو وين حدا صلال عقيمو نيرو جن قصيلو وين زرقه سقاب كندتي عابي انت زي كوينو اتي اب مفتاح وي اب مالت اب مفللايز فتحات وين አሎ ካብኡ وين حجز زمع دلو دمصታት ወይ ናይ ምሁራት ወይ وين ናይ من ትምህርቲ ጸጋድዩ ናይ ሃብቲ ጸጋድዩ ዘለውን وين ናይ ካብ ኪኖ ሃገር ዝጠመተ ፍትሓት ዝጥምት ኣሎ እዚ ሰለስቲኡ ዓይነት ፍትሓት ይኸይድ ኣሎ ግን እቲ ክልተ ዳርጋ ድኽም ዝበለ ኢልዎ ኮይኑ ግን ድምፁ እናዓበየ ይመጽእ ስለ ዘሎ ኣይመስለካን ዶ እቲ ኣብ ክል ሃገር ፍታሕ ክጥምት ዝደሊ ዝነበረ ሓይልታት ወይ ሸነኻት بخيرو خمزلو تداخيمو خمزلو مو زيادة عدل نزيه بكمزلو اي رأيك كاندو انت داخم اخوينو انتاي كقبر علو كالاي كابز قصيلة زلهن حتو كلو اتي دحري سلطان ابيد حزب مستملسه بدحريو تزقبر زمدناتات وشتين لولاونت كام سرغاغصكا حرنت كام سرغاغصكا كله تزبحال مسدغز قبر زمدناتات يكون كينو زمدناتات وين بدرجه كونفدريشن وي فدريشن وي كالو نبلو مس كله جن مس توسنا حيل طرح زي وي هاجر طرح زي كونه إلكان يركاي مثلني حجي نازي خقبر زخئل نجزع رسو حدا سخفتا سلو زلو اتا التقوم نزي تقبر دولة وي انتاشبو انتاي كتكون علوها خمي كون علو ملكعة اتبل نسخة تحستوها اتبل مخنياتو سيفيكاوي دولة كتلونا اللوائل زبل طرح اخول سلا زي كونه سفح زبله جلس انت تبنا خمي يخون زلو بفلا انا نزي ازم صو زلخو بزح سكفتاتات አሎ እዚ ስክፍታታት እዚ ከዓ ንስኹም እዞም ፖለቲካውያን ሓይልታት ወይ ናይ ፖለቲካ መራሕቲ ኢኹም ከተቃልዎ ትኽእሉ ነዚ ስክፍታታት እዚ ስለዚ
اتا تراي مالت سلطان اب ايد حزبي بقوام تكال زبل نجزع رسو تا نزي التمحادر دولة كمي كتكون اللوا انتاي كتمثل اللوا رحقتا خاب كله تهايمانوتات كمي كخون اللو يلكا قرب حدا خلتيلكا سفحته تبلنا صبغ نيرو حتوتاتي زياتن كلتين سلازي قداميتي تا دولة انت تقلصلنا كالأيتي انتدأ ازي نسمعو زلنا افتح زتمركوسن اب كينو هاجر وصعي خاب كل هاجر زتمركوسن مستخل خالد سخفتاتاتو زبلكايو مستي مدخام نايتي اب كل هاجرن صلال اقيمو ب اب هاجراوي بايتا رقيصو كفتح زقبو زنبر حايلتات وين كم زقبا يقبر سلازيلو ازي فتحات ازي نجزع رسولومي ولاكوا دمص وحد انتخونه نسمعوا لنا جن ازي دمص ازي وحد ازي نجزع رسو كم دمص خم زي هلون مقبار انتا يقبرالو تي اب هاجراو بايتا رقيصو فتح كمص صلال زمسرت زنبرت حايلتات ابيلو انتا يقبرالو يعني اللي ودي له كوكن يا ريت بعربي يا كوكن يا ريت عربي معلش انا اذا بدل ترجمه انت يا ريت رسالتك بعربي تقدم شكرا كويس طبعا الدكتور حسن سلمان ذكرت انه يعني في المشكلات طبعا كوكن سوري معلش كاتوقع مونغو نتيجه خلنا منتي تغيب حتى ترايبس بدي ريتو مالتيو هترا اوكي امريكا زلنا يعني ريتو خيارنا حتى ترايبس طيب طبعا دكتور حسن سلمان انت ذكرت انه في 3 يعني اشكال الاطروحات للحل الموجود في الساحه الاريتريه ولكن يعني الحل الاول هو طبعا في اطار الوطن وهذا الحل طبعا هذا الإطار طبعا كان تقدم يعني إلى الأمام فكان وصل إلى درجة تشكيل مظلة وطنية عشان ينادل من خلالها لكن في الأخير ظهرت أنه في حلول أيضا الحلول التجزئية والحلول اللي ترى في خارج إطار الوطن فهل هل تقدم هذا تأخر الحل الوطني هو اللي خلى هذه الاتجاهات تتقدم أو تظهر ثم يعني ممكن أن تتقدم زي ما ذكرت بالذات لأمور دية وأخرى فماذا يجب أن تفعل الاتجاهات الذي ترى أن الحل أن يكون في إطار مظلة وطنية وفي إطار وحدة إريترية دي جانب الجانب الثاني طبعا حتى بعد إزالة النظام انه اذا كانت حتكون في علاقات برضو مش علاقه انه مع دوله بعينها بل انما يمكن ان تكون علاقات على مستوى القرن الافريقي مع السودان وجيبوتي ودول اخرى بناء على المصالح اريتريا او مصالح كل هذه الدول لكن هل يعني اللي حتقوم بهذه العمليه هي طبعا الدوله الاريتريه فما يعني طيب في تخوفات طبعا من الدوله الاريتريه كل زي ما ذكرت اني يراها انه اذا كان بيسمع الاسلاميين بيفتكر انه هذه الدوله حتكون دوله اسلاميه بيقول اذا كان والاتجاه الثاني برضو ترى انه الدوله العلمانيه هي انه دوله يعني اللادينيه او تنزع الدين من المواطن فبالتالي هل ان تعطينا يعني رؤيه موسعه تطمن الكل انه الدولة اللي حتقوم بكل المهامها سواء كان على مستوى الداخل والخارج هي شكلها كذا هل ممكن أن تذكر لنا ما هي رؤيتكم أيضا للدولة اللي حتقوم بهذه المهمة اوكي شكرا كوكن دكتور حسين نعم اوكي يا اخوان بليز يا اخي لما نسال
سؤال يعني بدون اقتراح على طول، بس مباشر على السؤال عشان نحسب الوقت يا اخوان. احلى مايك دكتور. شكرا. كذلك الدكتور يعني السؤال على سريع كده عشان يكفينا الوقت يعني. ان شاء الله جدا. طيب شكرا للسائل. في تقديري مسألة بروز الأطروحات التفكيكية والأطروحات التي سميتها أطروحات خارج السياق الوطني الوحدوي هي بلا شك أنها تتقدم في حالة غياب المشروع الوطني الجامع. تجد فرصتها وتجد في التفكيك معالجة، لكن كلما نجح الإطار الوطني وتقدم إلى المشهد وقدم معالجات وأثبت للناس نجاحه وفاعليته، حتما ستتراجع كل الأطروحات الأخرى. هكذا علمتنا التجربة الوطنية في مرحلة التحرير، يعني تساقطت كل الأطروحات حتى التي كانت تراها قوة دولية، ونعرف العامل الدولي كان دائما منحاز ضد خيارات الشعب الإريتري، ومع ذلك الشعب الإريتري استطاع أن يتجاوز كل المحطات الانفصالية والتفكيكية والتقسيمية ووصل إلى الدولة الإريترية المستقلة. وبالتالي في تقديري المطلوب الآن من القوى الوطنية الإريترية، وخاصة ما وصله الناس إلى خيار المجلس الوطني باعتباره على الأقل كان آلية متقدمة للعمل الوطني، اعتقد الآن إما أن هذه الآلية فعلا يتم تفعيلها وتحريكها والتقدم بها إلى الأمام، وإما أنها فعلا الشعب الإريتري سيتجاوزها ويبدأ في صياغة مشروع فعلا جديد، حتى نستطيع على الأقل أن نكسب أعمار الأجيال ونكسب على الأقل أن لا يكون الوطن الإريتري في مهب الريح نتيجة هذا الخطر الذي يتهددنا في المنطقة. السؤال الثاني: ما بعد سقوط النظام؟ أنا ذكرت بأن الدولة الإريترية هي الجهة المؤهلة لبناء العلاقات ورسم السياسات وتحديد مستقبل الدولة الإريترية، ولكن هنالك كما يقول السائل مخاوف من الأطروحات الموجودة. هنالك أطروحات إسلامية وأطروحات علمانية، فيقول ما هو شكل الدولة الذي يكون مطروحا؟ أعتقد أيها الإخوة يعني الحالة الإريترية تحتاج فعلا إلى استيعاب وتحتاج إلى تفهم لطبيعتها، وذكرت بأن يصعب جدا حسم أي طرف من الأطراف في إريتريا التي هي بمكوناتها الحالية وطبيعتها الراهنة، من الصعب جدا أن يجرها طرف من الأطراف إلى خياره الخاص أو إلى مشروعه الخاص. أنا في تقديري الدولة الإريترية ستكون بعد سقوط النظام دولة حريات ودولة حقوق ودولة مواطنة ودولة مشاركة سياسية من كل المكونات، ولكن في سياق معين أنا ذكرت فيه قبل كده في ورقة خاصة أننا هذا النمط الذي نريده هو دولة مدنية. والدولة المدنية هنا طبعا بعض الناس حاولوا أن يفسروها بالعلمانية، والعلمانية لم أستخدمها أنا في طروحاتي، لأن العلمانية نفسها فيها إشكالات كبيرة وتساؤلات كبرى حول الموقف من الدين تحديدا، وخاصة في ظل مجتمع متدين. فهنا ترد علينا إشكالات كبرى فيما يتعلق بالعلاقة مع الدين. لكن طرحت الدولة المدنية بطبيعتها أولا متصالحة مع هوية المجتمع ومتصالحة مع دين المجتمع، وجهاز الإداري هو عبارة عن جهاز محايد أمام كل المواطنين. في نفس الوقت ليست لها قداسة الدولة الدينية المعروفة في أوروبا، باعتبار أن القائمين على هذه الدولة ليسوا رجال دين ولا لهم قداسة في آرائهم ولا في مواقفهم ولا في سياساتهم، إنما هم عبارة عن بشر يخطئون ويصيبون ويأخذون شرعيتهم من الأرض، يأخذونها من البشر الذين هم على الأرض الإريترية، فهم من يختارونهم وهم من ينتخبونهم وهم من يرضى عنه الشعب الإريتري ويقدمه للقيادة، سيكون هو من يقود الدولة الإريترية، ومن لا يستطيع أن يقنع الشعب الإريتري بالتالي سيتراجع. فالشاهد أن الدولة، وهذا يمكن حتى أقول يعني كل الإسلاميين يكادوا متفقين حول هذا الطرح، في أنه والله يا أخي نحن أمام حالة في إريتريا تحتاج أن يكون الكل موجود فيها والكل مشارك فيها في إطار ما أسميته بدولة الحريات ودولة العدالة ودولة القانون. وما يتعلق بالأديان ذكرت بأن هنالك مستويات لا يمكن للشعب أن يجرد فيها عن دينه أو أن تتدخل الدولة في هذه المستويات، خاصة ما يتعلق بالتعبديات أو ما يتعلق بالعبادات ومن صلاة والصيام وزكاة وغير، هذه من حق المسلمين أن يذهبوا فيها كما يشاءون.
ومن حق غيرهم أيضا أن يكون لهم ما يتعلق بأديانهم الخاصة. الدولة يجب أن لا تتدخل في هذا الشأن. هنالك ما يتعلق بالتشريعات وقضايا القوانين، طبعا هذه سيحدد في النهاية في إطار الدستور ما هي المرجعيات التي تنبع منها هذه القوانين، وفي إطار هذه المرجعيات بطبيعة الحال ستكون أديان المجتمع وأعراف المجتمع والمواثيق الدولية كلها ستستوعب في عملية التقنين للدولة الإريترية القادمة. وبالتالي أنا في تقديري ليس هنالك ما يزعج، وخاصة الأطراف الإسلامية كلها من خلال ما تم التوافق عليه متوافقة على إقامة نظام تعددي في إريتريا، نظام يقوم على الحريات، نظام يقوم على العدالة، نظام يقوم على المشاركة دون إقصاء أي مكون من المكونات في إريتريا. وبالتالي السياسة التي سينتهجها الناس هي سياسة لا تظلمون ولا تظلمون، يعني لا تقوم أنت بالظلم تجاه الآخرين ولا الآخر أيضا يقوم بالظلم عليك ويعتدي عليك. وبالتالي ليس هنالك خيارات ستفرض على الناس بالعنف، إنما هي عملية الحوار، والحوار المتواصل سيكون فيه إن شاء الله الحل للمشكلة الإريترية. وشكرا. اوكي تاملسي ترجم تدلل سبع لده تاملسي ترجم تدليهم ولا نغزل. اوكي انا بريتوي مغلطي زبلكو تشجر ناب إرترا زلو نخفتح اب تكلاو اسرع مملاس مالتي نيرو اب ازي حتى كم قدامي قريب زلو انا يمثلني اتي شجر ويكا تقلولاو اب إرترا زلو كم هذا هاجر نستفر على الرأيات زقبل بناي حزبي وتمرد سرعات ذي زجزع تي سرعات كا تي حقها بناي حزبي تي نتي حق ذي محاضر الشرف كا نتي بحقنا استمرت حزبي بحقنا بحزبنا استمرت حق ذا خبر يعني لو لاونت حقي ابرع له كله ابزبل قطير هيدا نيره من البعد تي ما تحطه نتي انا زبلكو تمركز زبل انت وينو انا كم فتحاتن كم فتح كون زلو انا بإرتراي مغلطي غيريو الصغاء تشجر ناي ويك تقلولاو نينتي مفتاح تركب دولة تا هاجر ناي قواماويت هاجر نتكون على كاب زبل زبقس ስለዚህ قواماويت هاجر كتكون على خنبل كلنا نتي اب إرترا قوم قوام اما حزب كله ناتو الى زامنا نزت نخونكا توس تحزبي كابرحو كاب استناسك سعزعبه تساتفك خورالو ስለዚህ ابو مالتيو دولة مؤسسات يوتي حتى نعطي غيره ابتي كلا حتى اتي انا اب كم دولة سبيل تبال ህዝባዊ ህዝባዊ ምሕደራ ኢለ ነይረ ምክንያቱ ምስትዕል ማናዊ ቁሩብ ፀገም ስለ ዘመን ኣብ ጥሩሓት ኣብ ሓደ ዘቕረብኮ ወረቐት ነዚ ጉዳይ ዝምልከት ሓደ ፅሑፍ ኣቕሪበ ነይረ ንሱ ከማን ተመዝሚዙ ንዕልማናዊ ገፁ ክኸይድ ዝተራእየሉ ኩነታት ነይሩ ማለት እዩ ሕጂ علماناوي كلمة كلنا قال سخفتاتها أقول لني نسخة أبتينا هيمانوتن دولة ويكاتا هاجرن متحواس زلوغي نسلة تسمعني اتي منجستي كم منجستي نا حزب منجست نا هاجر منجست خوينو نأمناتات إذا زي اتو بنأمناتات بمعري كاب مستهاجر أو قوام بزي فلانة أنا هيمانات معرة مثل ذهب ولو أنا هيمانات زي بقولهم كي ترى ويقول بدليتهم أمنتهم نزل لهم سبات كي ترى ذا خبر أما إرتراوي كله ذي خبر لك خون يزدلي مغنياته أبتعل معناوية أنت ذا قطعي خيد كله
ወጽዓታት ናይ ኣብ ሃይማኖት ዝርየለኒ እዚ ከዓ ነቲ ዕልማናውነት ወይ ከዓ እቲ ዕልማናዊ ብሰፊሑ ኣብ ምግላፁ ግዜ ከይንወስድ ደውለ መደንያ ወይ ከዓ ሲቪላዊት ሃገር ወይ እውን ህዝባዊ ምምሕዳር ዘውሓሰት ሃገር ቅዋምን ዘለዋ ክኸውን እየ ዝትምኣነ ሽግርና ካብኡ ክፍታሕ ዝብል እምነት ስለ ዘለኒ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ግን ኣብ ኤርትራ ንኩሉ ናይ ኤርትራዊ ካብ ዜጋ ካብ ውልቀ ሰብ ዜጋ ጀሚርካ ክሳብ እኩባት መሰል ዘረጋግፅ ቅዋም ብቅዋም ትመሓደር ሃገር ንክትህሉ እቲ ቃልሲ ዘሎ በዚ ዝሪኦ ዘለኹ ሕጂ እቲ ሓደ መሰረታዊ ከም ተበግሶ ቅኑዕ እዩ ዝብሎ ወይ ከማን ወደ ፅቡቅ ተበግሶ ወሲዱ ዝብሎ እቲ ሃገራዊ ባይተይ ነይሩ ወላ እውን ሕጂ እንተዘየሎ ወይ ንዕኡ ምልዓል እዩ ተደቂሱ ዘሎ ወይ ከዓ ካሊእ ምርጫታት ምውሳድ እዩ ስለዚ ነዚ ክልተ ምርጫ ክሳዕ ሕጂ ህልእ ውሁብ እዩ ስለዚ እቲ ቀዳማይ ነቲ ዘሎ ዝተሰርሓሉ ኣመሓይሽካ ንኩሉ ናይ ህዝቢ ከም ዘሳትፍ ጌርካ ምዕባዩን ንዕኡ ምሕያሉን እዩ እቲ ካልኣይ ከዓ ካብኡ ዝበለፀ ምርጫ ኣለኒ ዝብልካ ተሰማሚዕካ ምውሳን እዩ ወሽክራን የቀኒየለይ ወዲ ኣለኹ ናብዚ ኦኬ ኣብኣ ከለካ እንታይ ነገር ናብኣ ክብለል ክትብል ማለት እዩ ሕጂ ናይ ነፀራን ዶክተር ዕልመናዊ ማለት ላይክ ማለት እዩ ሕጂ ካብ ህዝቢ ናብ ህዝቢ ብህዝቢ ዝብል ዓይነት እትርአ ኮይኑ እቲ ቴዎክራት ዝኾነ ብቅዋም ዝመሓደር ካብ ህዝቢ ተቐቢሉ ናብ ህዝቢ ዝመልስ እውን ኣሎ ከምዛ ኤርትራ ሃገርና ከምቲ ንሱ ዝገልፆ ዝነበረ ሕብረ ብሔራዊት ዝኾነት ሕብረ ሃይማኖታዊ ዘለዋ ሃይማኖትን መንግስትን ኢዶም ዘይተኣታተው ክልተ ኢንስቲትዩሽን ክኾኑ ተደኣ ኮይኖም ነታ ዕልመናዊ ኣይፈትዋን ስለኒ እቲ ላይክ ዝኾነ ኣገባብ ስርዓት ዝኸይድ ኣብ መብዛሕትኡ ዴሞክራሲያዊ ሃገራት ስለዚ ዴሞክራሲያዊት ሃገር ብቅዋም እትመሓደር ካብ ህዝቢ ስልጣን ናይ ህዝቢ ኮይኑ ካብ ህዝቢ ተቐቢላ ናብ ህዝቢ ዝመልስ እንተደኣ ኮይኑ እቲ ሃይማኖታት ኢዱ ከምኡ ኢሉ ነይሩ እኮ ከን ኣንሑ ወደ እምበር ኢዱ ዘይተኣታተወሉ ናቱ ክብሪ ዝሕልወሉ ከም ኢንስቲትዩሽን እዚ ክልተ ኢንስቲትዩሽን እዚ ዝተፈላለየ ክኸውን ኣነፂሩ ዶ ክገልፀልና ምክኣለ ብዝተረፈ ኣይፈላለን እዩ እንተደኣ ኢሉና ከዓ ናቱ መርገፂ እዩ ነዚኣ ግን ከብርሃልና ንደሊ የቐኒየለይ دكتور سمعنا لك سامعين يا جماعة دكتور فهمك ولا ترجمة لك حتى تقول ترجمات اوكي اوكي هذا اوكي بالعربي هذا ولا لك تقرا مثلا السؤال هو بتاع اخ انرجيا اهلا على في خطابك الأول أنت عزلت العلمانية أو كما ما ذكرتها العلمانية على مستوى فهمي يعني صح هو أو كمان لايك يعني لايك أظن صح هو ما بهلته فالعلمانية تقصد أو كمان بمعنى مفهومي للعلمانية إنه من الشعب للشعب يعني واحد ينتخب من الشعب ويرجع السلطة للشعب وبعد مرة ثانية ينتخب إذا كان هذا وين المشكلة؟ ده واحد إذا كان دولة مدنية أو كمان يعني بشكل أو بآخر دولة مدنية يعني ايش تفرق من العلمانية؟ هذا هو كان السؤال وشكرا. اكيد الزبدة السؤال ولكن مش شرح للسؤال. اكيد دكتور خذ المايك. طيب شكرا. حقيقة يعني الموضوع يا اخوان موضوع طويل
موضوع العلمانية ولا تفسر بأنها هي من الشعب للشعب. يعني فلسفيا معروف العلمانية هو عبارة عن رؤية فلسفية ليس لطبيعة الدولة ونظامها السياسي فقط، بقدر ما هي رؤية معرفية وفلسفية لنظام الحياة كله. العلمانية ليست هي فقط حكم الشعب للشعب. هذا تعريف الديمقراطية. تعريف الديمقراطية معرفة بأنها منذ اليونان بأن حكم الشعب للشعب، وبالتالي الديمقراطية هنا أداة من الأدوات فيما يتعلق بالنظام السياسي. لكن إذا أدخلت فيها المرجعية أو الفلسفة العلمانية، هنا دخلت بعد آخر، ليس بعد الآليات والأدوات فقط، لا، أدخلت فيها بعد نظرتك للحياة، نظرتك للكون، نظرتك للطبيعة، نظرتك للإله، نظرتك للدين. هذا كله يدخل في مفهوم العلمانية. وبالتالي حقيقة أنا تجنبت هذا المصطلح لأن التفسير فيها أيضا نفسه مشكلة، ما بين العلمانية الشاملة التي انتهت بنا في النظام السوفيتي مثلا إلى حرب الدين تماما وملاحقة المتدينين، ومن يوجد معه مصحف مثلا من القرآن الكريم مثلا يحاكم، ومن يوجد معه شيء من الإنجيل يحاكم، وهكذا. يعني فهذا النوع من العلمانية وجد في تطبيقات البشر، يعني موجودة. وبالتالي أنا يعني هنا مصطلح المدنية أو الدولة المدنية لماذا أتيت به هنا؟ سنلاحظ بأن هنالك أولا يعني تفهم لتركيبة المجتمع ولأعرافه ولأديانه، فليس هنالك موقف مسبق من الدين مثلا في دين الشعب وعقائده، لا. العلمانية قد يكون لها موقف مسبق في إنه والله لا، أبعد الدين تماما ولا تدخله مثلا مش ليس في السلطة وفي في الدولة فقط، لا، قد تمنع العلمانية مثلا الدين حتى على المستوى الإطار الفردي مثلا. يمكن أن تصل بنا العلمانية في مستوياتها المتطرفة إلى هذا البعد. لكن الحالة التي طرحتها وهي قضية الدولة المدنية، هنا لا تحاول الدولة أن تتقمص أيديولوجيا معينة. الدولة في ذاتها لا تحاول أن تتقمص أو تتلبس بأيديولوجيا أيا كانت، أيديولوجيا دينية، أيديولوجيا فكرية، أيديولوجيا غيرها، على كل لا. جهاز الدولة في إطار الدولة المدنية هو عبارة عن جهاز إداري محايد يتعامل مع كل المواطنين بعيدا عن أي شكل من أشكال التحيز. لكن لما تدخل فلسفة العلمانية هنا قد تكون خرجت من دائرة التحيز مثلا أمام المواطنين لتكون متحيزا ضد المتدينين من المواطنين، وهذه مسألة على كل فلسفيا مرفوضة عندنا ولا نقبلها في مجتمعاتنا المتدينة. ولكن الحالة المدنية وأن تخرج قداسة رجال الدين على مستوى الدولة وتخرجنا من دائرة الدولة الدينية المعروفة في أوروبا، حيث الكنيسة تسلطت على الدولة وصارت مهيمنة عليها، هذا كله سيكون مرفوض أيا كان. فبالتالي نحن على كل هنالك تفصيل يمكن أنا ذكرته في ورقة خاصة عندي، يعني لم تترجم حتى الآن للأسف التجرينية، لكن سميتها التعايش الوطني وإشكالية الدين والدولة، أو قضية الدين والدولة في المجتمع كيف عالج. وبالتالي هنا في فروق على كل في الأمرين، وبالتالي لن نختلف في مسألة اختيار حكم الشعب للشعب في خلاف ولا في إشكال. آليات الديمقراطية ليست فيها إشكال. أن يكون هنالك يتقدم من يختاره الشعب الأريتري ليس فيه إشكال. أن يكون الحزب الذي برنامجه يفوز بالأغلبية في إطار المنافسة الحرة في إريتريا ليس فيه إشكال. هذا كله مع الاتفاق. ولكن ما ذكرناها القضايا التي ربما تجرنا إلى إشكالات معروفة في التطبيقات البشرية هنا الذي نتحفظ عليه. وشكرا. دقيقة كوكان العرق اللي مثلني أنا هليكم أو عجب تقرنيات مجمرتا أب مجلسنا تي يعني علمنا ونتكم حساب كتو زي له فسفح فلسفناوي فلسفنا اللو هذه فلسفنا ذا ناب تناوح زي سمامع نقصاتي وصدقا سرعة نتي هيمانوت كم نايقين لي تي هذا نايكلو زبل أصاب ولا انتهلو. لكن أما ترشتا تي منجستي كم حدا كل سنة حساب زغبرو وسرايك خوني خيليو. ስለዚህ ኣነ ናብኡ ብዙሕ ኣጠሊቐ ክዛረብ ዘይደለኹ ነቲ ህዝባዊ መንግስቲ ወይ እውን
ህዝቢ ኤርትራ ብዝመስል ንዝመስል ባህሊ ዘለዎ ህዝቢ ከም ዘገልግል ገይረ ስለክገልፁ ስለዘለኹ እየ ንስኻ እንታይ እዩ ንኣብነት ኣብ ዕልማናውነት እንተኸድካ ከምቲ ኣቐዲሙ ዝበሎ ናብ ብዙሕ ጀሚርካ ክትውድኦ ዘይትኽእል ፍልስፍና ክትወካ ይኽእል እቲ ዕልማናዊነት ኣብ ሶቪየት ዝጀመረ ዳሕራይ እውን ኣብ ካልኦት ሃገራት ዝቐፀለ ነቲ ዝኣምን ሰብ ወይ ከዓ እምነት ዘለዎ ኣብ ገለ ኩነታቱ ወይ ቁርኣን ሒዙ ዝኸይድ ወንጌል ሒዙ ዝኸይድ ነቲ እምነቱ ስለ ዝገለፀ ከም ሓደ ፍንፉን ወይ እውን ዝቐፅዓሉ ግዜ ተራእዩ ማለት እዩ ሕጂ ናብኡ ብዙሕ ክፀቅጠደል ላኪን ህዝባዊ መንግስቲ ክንብል ከለና ላኪን ንእምነታት ከም ዘለዎ ዝኽብር ነቶም ይብሎም መሰሎም ዝኽብር ከም ናይ ህዝቢ ኤርትራ ኣቋቁማ ዘለዎ ህዝብኻ እቲ መንግስቲ ዝተወሰነ ስነ ሓሳብ ክቕበል የብሉን ምክንያቱ ዝተወሰነ ስነ ሓሳብ ክቕበል የብሉን ክንብል ከለና ነቲ ኣብ ኤርትራ ናይ ባህሊ ምስ ባህሊ ምስ እምነት ምትእስሳሩ ኣብ ሓደ ቦታ ምስ ባህሉ ምትእስሳሩ ኣብ ካልኣይ ቦታ ንኩሉ ኣኽቢሩ ዝኸይድ ክኸውን እሞ እቲ መንግስትኻ ናይ ዝተወሰነ ፊሎዞፊ ናይ ወይ ከዓ ኢዲዮሎጂ ወይ ድማ ንበሎ ስነ ሓሳብ ክኸይድ ዝዓግድ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ እዚ ከዓ ኣነ ኣብ ዕልማናውነት ፍሉይ ርእይቶ ስለ ዘለኒ ዘይኮነስ ዕልማናውነት ተመጣጢ እዩ ተመጣጥያ ማለት ፈፂምካ ኣብዝን ኣብዝን ፀው ክብል ኣለዎ ክትብሎ ዘይትኽእል ስለ ዝኾነ እዩ ያኒ ፍልስፍና ናቱ ካልእ በይኑ እዩ ህዝባዊ መንግስቲ ክንብል ከለና ላኪን ነቲ ሕብረተሰብ ባህሉን ልምዱን እምነታቱን ዝሕሉ ንስኻ ነና ኣይትበላ ኣነ ትርጉም እየ ዘለኹ ሕጂ እቲ ዝበላ ነና ኣይትበሉን ሕጂ ናይ ሕጂ ባህሉን ልምዱን ዝሕሉ ነቲ መንግስትኻ ብቅዩድ ወይ ከዓ ብቀይድታት ናይቲ ህዝቢ ድልየት ዝመሓደር ክኸውን ስለ ዝድለ እዩ እንተዘይኮይኑ ግን ንኣብነት ኣነ ሓንቲ ብሕማቕ ኣጋጣሚ ዘይተተርጎመት ሓንቲ ወረቐት ኣዳልየ ነይረ ናይ ህዝቢታት ዝምድናን እምነታቱን ዝብል ወረቐት ኣዳልየ ነይረ እዚ ወረቐት እዚ ብሕማቕ ኣጋጣሚ ክሳዕ ሕጂ ኣብ ትግርኛ ተተርጎመን ኣብቲ ፅሑፍ እቲ ፅቡቅ ገሊፀ ኣለኹ እንሻላ ካ ክትርጎም ኢሉ ማለት እዩ ስለዚ ዕልማናውነት ተመጣጢዩ ወይ ከዓ ፈትፋዳ ከምቲ ዝበሎ ያኔ ክፅሙ ደረት ክትገብሮ ዘይትኽእል እቲ ህዝባዊ መንግስቲ ክንብል ከለና ላኪን ናይ ሕብረተሰብ ባህልን ልምዱ እምነታቱን ዝሕሉ ኣብ ሓደ ሸነኽ ብካልኣይ ሸነኽ ካቲ መንግስቲ ሓደ ፀቅናይ ኣይዲዮሎጂ ክሕዝ ዘይገብር ብቅዋም ዝምእዘዝ ክኸውን ይኽእል እዩ ካብ ዝብል እቲ እምነት ናተይ ወሽክራን ማይክ ንዓኻ ተስፋ ሰላም السلام عليكم وشكون صحاب اللغة اوكي هو باي سمعنا لها هو باي مايك ناتكا بتاع محمد قال له قرارة بلا له كون بعد اسك مايك حزه اوكي هو باي مايك بتاع محمد زلو وصخاتو تسفالم نيركا ريغا بعد لو بتاع المايك تسفالم هلا خرو تسفالم اوكي تسفالم دحزيل وغن حزبي مايك نعاخا ما ريد الكسر كله مايك حزا تسفالم يدك حافا بال اي ري كان زلخو يدك حافا بال اوكي مايك نعاخا تسفالم
اوكي يسمع له حجه اوكي له حجه جرم اوكي ثانك يو دكتور حسن سلمان ابز ميت خاف لنا مفقر يمسل اتي ناي ودبكم تي ناي مجمريا اجمامرا بزي قدس تي دحراي وصل كاي مرغصن زخركمون كناد زلو ويو اتا حنتي تاشو حجي كساب حجي ايت ملستن تدغاغم الله بحصر زبلا بخال مقدخ حتى كم حتو ناي هايمانوت مصحف قدس وانجيل بولو قرآن بولو قال እንዳጠቀሰ ዘመሓድር መንግስቲ ወይ ምምሕዳር ክህሉ ጌጋ ኢዶ ትብል ናይ መጽሐፍ ቅዱስ ይሁን ቁርአን ውልቀ ሰባት ዝምልከት እንበር ኣብ ምምሕዳር ዝጥቀስ ንዑ እንዳጠቀሰ ዘመሓድር ምምሕዳር ወይ መንግስቲ ክህሉ ጌጋ ዝብል ሪቶ ደለካ እሳ ባገረ ክፍትና ተቀንድ ሕቶይ ኣብዚ 2018 ዝገበርካዮ ቃለ ምሕተት ትሊንክ ሕጆ ሶደ ናትካ ምዃኑ ዘይ ምዃኑ መጀመርያ እርግጠኛ ክኸውን ብዛዕባ ናይ ኣኽርያ ኣልድያ ቤት ትምህርቱን ጠቂስካ ብዙሕ ተዘረብካዮ ማለት እቲ ታሽሙ ነዚ ኣብ ኣስመራ ዘሎ መንግስቲ ከም ናይ ክርስቲያናዊ መንግስቲ ተቆርቦ ዋላውን ህዝባዊ ግንባር ኣብቲ መልስታት እቲ ሓታታይ እውን ዝበዝሕ ማጆሪቲ ኣስላም ዘለዎ ሃገር ከመይ ላይ ኣብ ውሑዳት ክርስቲያን ወይ ብክርስቲያን ትሕመጽ ክብለካ ከለውን ከይነፀካ ንዕኡ እውን ኣብ መልሲ ተኣቱ እቲ ሰውራን ኣብ መጻጹ ንኸም ገይርዎ እንዳበልካ ስለዚ ኣይ ተረዳእን እዚ ናትካ ኢንተርቪው ዲዩ መጀመርያ ከነረጋግጽ ከመይ ወይ ኣብ ትርጉም ዲዩ ጌጋ ተገይሩ ታሊንክ ክሰዳ እዚ ኣኽ ፈልጥ ምደለኹ ኣብ መወዳእታት ኣብ ሱዳን ሓደ ናይ ሃይማኖት መራሒ ኣብ ትሽዑ እዋን ወጪ ብዙሕ ዘረባታት ተዛሪቡ ስለምንታይ ኢኹም ተቃውሞ ዘይጸሓፍኩም ከም ውድብ ይኹን ከም ታሽሙ እዚ ጌጋ እዩ እዚ ዝብሎ ዘሎ ኢልኩም ዘይጸሓፍኩም የቀኒየለይ اوكي دكتور سامعني ترجمة دكتور سامعني سمع لغة ولا لا؟ اوكي نعم شكرا السؤال اولا قبل ما نمشي في تأسيس الحركة الإسلامية وما نرجع للوراء كثير لكن الموقف الأخير يعني موقف مشرف هو هل سؤالي أنا في إريتريا بأي آيات السماوية إنجيل قرآن وإلى آخره اللي يحكم بهذا الطريقة إذا وجد أنت إيش رأيك فيه مثلا يكون افتتاحه بالقرآن أو بالإنجيل أو بالتوراة إلى آخره ايش رايك في هذا اذا كان كذا النظام في اريتريا يعني انت تشوفه كيف؟ ده السؤال الاول هو السؤال الثاني انت في مقالاتك او كمان في لقاءاتك مع الناس تطرح النظام نظام مسيحي وجبهة شعبية كمان نظام ولما يقول لك الناس في مدرسة دياك الى اخره عندك كم لقاءات لما يقول لك الناس كيف الشعب يكتر في الإسلام يحكم مسيحيين لما تقول أنت بدل ما قلت لا الموضوع ما كده هو بالعكس هذا هو المدح تقول يعني في طروحاتك أو ما نكرته أو كمان ما رديت عليه صح فأنت من أين منهم هذا هو السؤال ويا ريت يكون وضحت السؤال وسؤال كمان على ما أعتقد وصلك خذ المايك والله يا أخي أول السؤال الثاني لا ما واضح عندي يحتاج لأنه إما يصيغ الشخص بشكل أستطيع أفهمه أو الترجمة قد تكون فيها أيضا إشكال دكتور دقيقة بس اديني فرصة دكتور أيوة. عاوزين نعرف هذا الكلام منك أو كمان واحد من غيرك يعني هو قاعد يقول هذا عشان حبيت احدد هذا السؤال لانه اذا ما انت عشان نعرف يعني قاعد يقول اللي هو شنو تحديدا انا عشان افهم اللي هو قاعد مثلا
بما يخص مدرسة الضياء أو كمان إريتريا يكثر فيها المسلمين لكن يحكمها المسيحيين وإلى آخره في الحاجة لحاجات أنت ما قاعد ترد يعني بالشكل المطلوب. أنت تتفق ولا ما تتفق ما بعرف، لكن أو كمان اللي يقول الكلام هذا أنت ولا غيرك كمان عاوزين نعرف يقولوا. جيد. وصلك الرسالة؟ إن شاء الله إن شاء الله. طيب شكرا. أول بالنسبة لمسألة إريتريا وما ينبغي أن يسود فيها، أنا مع إريتريا التي تتصالح فيها السلطة السياسية مع شعبها. أنا مع نظام سياسي متصالح مع شعبه، ليست هنالك خصومة ما بين السلطة السياسية وما بين الشعب. الشعب بعقائده بقومياته بقبائله بمكوناته بلغاته، يجب أن لا تكون هنالك سلطة سياسية في خصومة مع شعبها، في خصومة مع دين الشعب أو مع عادات الشعب أو مع تقاليد الشعب أو مع أعراف الشعب أو مع مكوناته الإثنية. أنا مع حكومة تتصالح بشكل واضح مع شعبها. هذه الجزئية ولا عشان تكون واضحة. وبالتالي الشعب الإريتري مثلا لو رأى أنه والله يا أخي يفتتح بالقرآن أو يفتتح بالإنجيل أو لا يفتتح أصلا بذلك، الجلسات تبقى عادية. يعني قد لا يكون أنا في تقدير الإسلاميين حريصين على أنه والله الجلسات والمهرجانات تفتتح بالقرآن وما تفتتح هذه ليست قضيتهم. يعني قضيتهم أكبر بكثير من هذه الأشكال اللي الناس تحاول تختزل فيها العمل الإسلامي. يعني الدين يا إخوان الذي يعني نتكلم عنه فيه كثير من القيم التي ليست محل إشكال. قيمة الحرية قيمة أساسية، قيمة العدالة قيمة أساسية، قيمة محاربة الفساد قيمة أساسية، قيمة السؤال من أين لك هذا لأي مسؤول، محاربة أي شكل من أشكال هذه من الدين، يعني نتعامل معها من الدين. قيمة سيادة القانون وعدم تفريق الناس داخل يعني أمام مؤسسات القضاء بين طبقات مثلا أيا كانت أو اختلاف في المواطنية. هذا كله من الأشكال اللي هي من صميم الدين ولا يتكلم الناس عنها بأنها من الدين للأسف. يعني فأنا بالنسبة لي المسألة ليست القضية قضية الآيات نقرأ بها ولا نقرأ، لكن أنا أقول النظام السياسي الذي يتصالح مع شعبه بطبيعة الحال سيعبر عن هذا المجتمع، سيعبر عن أديان المجتمع، عقائد المجتمع، عادات المجتمع، أعراف المجتمع، تكون مستصحبة ومحترمة عنده ولا يتصادم معها، بحيث والله نكون أمام سلطة في نهاية المطاف تتحكم حتى في غطاء الرأس الذي تلبسه البنات مثلا المسلمات في المدارس أو خارج المدارس. هذا النمط من العلمانية المتطرفة التي هي في حقيقة الأمر في صدام مباشر مع أكثرية من الشعب ربما أو حتى مع قطاع محترم من الشعب ومقدر. هذه إشكالية حقيقية. وبالتالي العلمانية حتى في طروحاتها المتطرفة للأسف الشديد لم تصل. يعني لاحظوا الفروقات الهائلة بين علمانية في أثيوبيا على رأس البرلمان امرأة تغطي رأسها في المستويين، مستوى البرلمان العام ومستوى البرلمان اللي هو نسميه الكونغرس أو البرلمان بتاع الشيوخ، امرأتين مسلمات يغطين رؤوسهن، يلبسن على الأقل ما يعرف الآن بالزي الإسلامي. وبينما مدارسنا مثلا مدارسنا في أريتريا يفرض عليها بأنه والله البنات لا يغطين رؤوسهن. انظر إلى الفارق الذي في النهاية هذه فلسفة وهذه فلسفة، لكن هذا نظام متصالح مع شعبه وهذا نظام في صدام مع شعبه. بالنسبة للمسألة مدرسة الضياء ومسألة أنه أنا أقول أكثرية تحكم أو أقلية مسيحية تحكم أكثرية مسلمة بشكل عام، الذي أقوله حول النظام، نحن نصف النظام سواء في أدبياتنا في الحزب أو سواء كان في الميثاق السياسي للمجلس الوطني بأن النظام نظام ديكتاتوري مستبد. هنالك ربما آراء تنظر إلى ما هو أبعد من ذلك، تنظر إلى النظام والله دخل في محطة أنه نظام صار يعبر عن طائفة ولا يعبر عن ديكتاتورية فقط. لكن الشكل العام إلى الآن الذي تسير فيه المعارضة ومتفق عليه بكل مكوناته أن هذا النظام نظام ديكتاتوري، والنظام الديكتاتوري والمستبد قد يستخدم الدين، قد يستخدم الطائفة، قد يستخدم المقربين، قد يستخدم الإقليم، قد يستخدم حتى من غير أهل ديانته وملته إذا رأى أن ذلك يثبت وضعه ما عنده مشكلة. وبالتالي هذا الوصف اللي نحن على الأقل متفقين أن نصف به النظام. مدرسة الضياء تعاملنا معها باعتبارها عبارة عن مجموعة من المواطنين لهم الحق الكامل في هذا الوطن أن يعبروا عن دينهم ويعبروا عن عقيدتهم ويعبروا عن عطلتهم الأسبوعية ويلبسوا الزي الذي يرونه وتتناسب مع عقائدهم وحرياتهم. فلما
تم انتهاك هذا الوضع كان التعاطف حقيقة مع مدرسة الضياء من هذه الزاوية. ولو أن هنالك مجموعة من غير المسلمين من المواطنين المسيحيين أو حتى من المواطنين الوثنيين تعرضوا لظلم وتعرضوا لإجحاف وتعرضوا لما تعرضت له مدرسة الضياء، فحتما فإن الصوت الإسلامي سيكون معارض للنظام ومساند للمجموعة المظلومة أيا كانت. فالحقيقة نحن مع العدل حيثما كان وضد الظلم حيثما كان وممن صدر، لو صدر من محمد أو صدر من عيسى، يعني ليس والعياذ بالله، يعني لا يصدر طبعا ظلم من الأنبياء، فالأنبياء معصومون من ذلك، ولكن قصدي صدر من مسلم ينتسب الإسلام أو صدر من مسيحي ينتسب المسيحية، فالظلم مرفوض بكل أشكاله. وستظل مقاومتنا حتى لو الليلة مثلا جاءت على رأس الجبهة الشعبية بقدرة قادر جاء فيها شخص اسمه مثلا فلان من المسلمين لكنه بنفس نهج سياسة فرقي، سنظل نعارض هذا الشخص لأننا نريد نظاما عادلا يشعر فيه الجميع بالعدل والإنصاف. وشكرا. شكرا دكتور. اوكي اب قدامي حتى بزملكت انا كم زغانة سب وي زغانة شنخ بقرآن ويكا بونجيل ويكا بزغانة ناي امنات يلعل زبل بزح شقاري كورا حتى ناتي حتى هزباوي منقستي مس هزبو زعراقن ناي هزب دمت السمعين يتي حتى ناتي إذا حتى دي كل إرساوك حتى تقبايو مغنياتو تسرعات ناي هزب سرعات كوينو ناي هزب دمت السمعين مس هزبو زق تعارقن ناي هزب تقبال نزلون كخون يوزقبا كاب زبل امنات يزبقس إذي كخون زي مخالقة عن زين رياضرنا ساقامات أوقاني فنان له سلازي حتى من يمرح ويكا بمنتاي عينة هايمانات يمرح ويكا يمرح زبل حتى كم حتى قوينا أجيبنا يفلتن إتي لأن ذلو مسوس تعارقن ناهز بدم تسمعن من قستي كله وي كهون يقبع كاب زبلنا نبقس زي قدامه حتى بزملكت أبتك على حتى أنا أبينا يشنخ بزبل ويكا كاب زبلو بزح شجرة من الناب مدرسة ديا بزملكت أنت قينو هو تي واسعة أب أنا شارك ميهم بقى نعلمنا ونت زلت قرب حلفات عليك بالله ساك بزبل حجي بقدر هيك خطلة المناوي أبزبل كنزارب كلنا المناوي النت هذا نص على فلسفنا زلوا كابوتنا بوتا تفر على ملك عيري نابنت هزبي شو ناس ولك أو ناس نتناتو نابنت اجي أقول باب جيران خلاص دليا دك أنستيو لذي وسانة زنقستي ويكا اتي أب ساعات زلوا ذو سرعي كونن ولك أو ناس نتنات سبيل مسؤولنا تقاس تأساسا دي مالتي نفرلياتنا علمانا ونت بحسر زبالخن قلتو أب إثيوبيا وي أبتي زرع على بايتو ويكا أب مأكلاي بايتو وي لآخريو شفانا قد رخد لغا أبي إفراقم بيتمرتي زخد زعاتوا دك أنستيو رئيسخر عيتقول بابا زبال دوبتيا government أنا أبي كوكو أنا هجي أبتا أنا بس قرروا نتارجي معليش أبرا من أب إثيوبيا أب إفران زالو نفرليات كل إنت دالينا أب إثيوبيا نتي البرلمان يكون وهي كمان عند مأكلاي بايتو وهي مجلس دخان نبلو تقول له كتير خلوها بيتراخا بيت مردم تقيد قال نسيت تقول بزبل تري مالتي حجزي انتي تو تمنجستي نبتي سبات نفسهم كما يقلت ومنتاتهم كما يقلت والكاميرا هيك اللي انا ابتك على شنخ كلمه خلنا امنتات كم اعتراض على مسألة دي تفر على امنت زلو ما ابلعلتي امنتو تمنجس وسانو خينو نسخاء زقبر امنت كات يحسوس نسخاء تمنجس دولي قبر كبلا قالوا قبولو هيك خورني مغنياتو امنت نايتي حبرة السب مليليو تي حبرة السب كان امنتو اب هاقرو كم كاب املاح زمان استعزازات يو كقبالة زغل مالكي
ስለዚህ እቲ መንግስቲ ኣብ ከምዚታት ከኣቶ ከሎ ኣብ ንኣሽቱ ነገራት ዘይኮነስ ኣብ ዓበይቲ ናይ ህዝቢ ድልየትን ምንነቱን ዝገልፅ ኣብኡ ይኣቱ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ዕልማናውነት ኣብዚ ዘይስርሑ ወይ ከዓ ኣብ ናይ ህዝቢ ድልየት ተኣታተይ ኢለ ይግምት ማለት እዩ ካብ ሓሊፍና ብዛዕባ መድረሰት ድያ መድረሰት ድያ ሓደ ካብ ክፋል ካብ ሕብረተሰብ ኤርትራ ካብ ስርዓት ወፅዓ መፅእዎ እዚ ኣነ እስላማት ወይ ከዓ ናይ እስላም ምንቅስቃስ ዘይኮነ ወላ እውን እምነት ዘይብሎም ኣብ ኤርትራ ክርስቲያን ወይ ወተኒ ማለት እቶም ጣዖት ንበሎም ወላ ገለ ኢላ ኣኽሪ ማ ባዕርፍ ላኪን ወላ ናብኦም ፀገም እንተወሪዱ ከም እስላማዊ ርእይቶ ወፅዓ ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ሸነኽ ካብ ህዝብና ከይወርዶ ኣብ ሃገሩ ንእምነቱ ክገልፅ ስለ ዝደለየ ኢላ ምስፅኡ ክንብል ኢና ምክንያቱ እዚ ሓደ ክፋል ካብ ሕብረተሰብና ንእምነቱ ወይ ከዓ ንድልየታቱ ኣብ ሃገሩ ምስ እምነታት ተኣሳሲሩ ክገብር ስለ ከኽብር ስለተደለየ እምነቱ ከይኽብር ተኸልኪሉ ስለዚ ምስዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ናይቲ ስርዓትን ዓመፁን ጠጠው ምባል ኩርዓት ይስምዓና ምክንያቱ ከዓ እቲ ዓመፅ ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ኤርትራዊ ክወርድ ስለዘይንደሊና ንኣብነት ኣብ ክርስቲያን ወይ ከዓ ኣብ ካልእ ሸነኽን ወሪዱ እንተዝኸውን ወይ ከዓ ድሕሪ ሕጂ ወርዲ ኮይኑ ልክዕ ዝመርገፅ ዘይክውሰድ እቲ ዝድለ ዘሎ ኣብ ኤርትራ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት እምነቱ ድልየታቱ ነቲ ምንነቱ ብኡ ገይሩ ዝካብ ዝገልፆም ክጎድል ከሎ ንሕና ጠጠው ኢልና ሕማቕ ኣለና እዚ ክግበር የብሉን ዓመፅ እዩ ክንብል እዩ ዝግባእ ነዚ ክሳዕ ዘይበልና ከዓ ንሓደ ውሱን ሕብረተሰብ ወይ ከዓ ንሓደ ውሱን እምነት ገሊፅካ ምባል ኣይከውንን صباحون نخاب كلام እምነት ከም ወስታታት ተራእዩ ልክዕ ከምቲ ኣብ ቅድሚኡ ተገብረ ወፅዓ ልክዕ ከምኡ መርገፅና ክኸውን يا جماعة እቲ ሕቶ ከምዚ ኣቃሊልካ ዝረአ ኣይኮነን እቲ ሕቶ ሰልናይ ውልቀ ሰብ ዘይኸብረላ ወይ ከማን መሰልናይ ተኣከቡ ሰባት ዘይኸብረላ ሃገር ነቲ እምነታቱ ዘይውሕሰላ እንተኮይና እቲ ፀገም ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ካብዚ ፀገም እዚ ንክንተኮና ንሕና ንዓመፅን ንወፅዓን ወጊድ ክንብል ከለና እዩ ኣነ ብእምነተይ ከዓ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ኤርትራዊ ክርስቲያን ይኹን እስላማይ ወጠን ከማን እዞም እምነት ወይ ከዓ ኣብ ተፈላለየ እምነታት ዝኣምኑ ከይተረፉ ክዕመፁ የብሎምን ምክንያቱ እቲ ሃገር ኢልና ንፈልጦ ዘለና ናይ ኩልና ማዕረ እዩ ነቲ እምነትካ ከምቲ ንሱ ዝርዮ ከምቲ ተኣዛዛት ካብ ኣምላኽ ወይ ከዓ ተኣዛዛት ካብ እቲ ንሱ ከም እምነቱ ኢሉ ተኣዛዛት ኢሉ ወይ ከዓ ክኽብረለኒ ኢሉ ንዝገብሮ ክነኽብረሉ ዝግባእ ምክንያቱ ክንድኡ ኮንካ ወይ ከዓ ነቲ ንሱ ዝኣምነሉ ክተፍርፅ ከለካ መሰል ምጉዳል ስለ ዝኾነ እቲ መሰል እዚ ፈፂሙ ክትንከፍ ዘይብሉ ኢና ንብል ኒሕና وشكرا على رب أهلا ما يكفي اوكي شكرا اكس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامات كما يمسيكم اولا الف الحمد لله على السلامة وشكرا لكل هذه التوحيدات دكتور حسن سلمان سؤالي حابدا لانه انا ما حضرت مذاكراتك كلها لكن حابدا من الاسئله اللي كانت من قبلي اللي هو احد من الاخوه سال هل انت يعني في المقابلات طرحت كده وما قدرت تتنكر منها وكده وجع على مدرسه الضياء يعني لكن انا سؤالي من هنا حيبدا واقول لماذا يا دكتور حسن كمعارضين وكقاعدين نشوف الظلم بأم عينينا ما ننطق الحقيقة ولا هي الدولة تتكون عندها أركان عندها قواعد يدير الدولة وهذه القواعد كلها تتمركز فيها وكلها تدير فئة معينة لماذا نتهرب من كلام الحقيقة إذا جينا في مدرسة الضياء اليوم القاعدين في السجون على بكرة أبيهم
هم من أبناء ينتموا للمسلمين، وهذا قول الحق. هو الأطفال والنساء اللي قاعدين يتعذبوا في سجون متكل الأبيت وأي إن كان، وهذا شهود عيان. وقبل فترة وضعت مرأة في سجن متكل الأبيت، شالوها لما تعبت وودوها لمستشفى قندع، ووضعت وبعد وضعت طفل ما أكمل 24 ساعة رجعوه في سجن متكل الأبيت. وهذا سجن أنا بعرفه تماما، خليك مش طفل، حتى الشياب والناس اللي عنده قوة ما تقدر تتحمل درجة الحرارة فوق من 42. هذا ظلم الكل اللي قاعد يقول لما يسألونا لماذا نلف منه يمين وشمال، وخاصة لماذا ما نقدر نقابل الحقائق، ومتى حنقول كلمة الحقيقة؟ فات من أبى من أبى وشاء من شاء. وشكرا. طيب، شكرا للأخ على سؤاله. بالنسبة يقول المعارضة، يعني هو يقول بأن الدولة كلها من يقوم عليها هو يعني العنصر المسيحي، والسجون كلها مسلمين، والذين يعذبون مسلمين، وبالتالي لماذا لا تنطقون الحقيقة وتقولونها للناس؟ نحن حقيقة أيها الإخوة ندرك بأن المظالم ليست سواء. مظالم هنالك تفاوت، هنالك فعلا مظالم تقع على المسلمين بشكل أكبر، وهذه ما فيها خلاف. لكن أيضا من المبالغة أن نقول بأن والله ليس هنالك ظلم وقع على الأطراف الأخرى. الأطراف الأخرى أيضا فيها مظالم، سواء كانت أخذت شكل ديني، أخذت شكل إقليمي، أخذت شكل صراعات شخصية. على كل هنالك أيضا مظالم طالت دكتاتور الأطراف نفسها، اللي أنت اليوم ممكن والله تقول محسوب عليه. وبالتالي السجون قد اليوم على وجه التحديد، نعم المسلمين فيها كثر وقد يكون أقدم، بحكم أن الذين بدأوا في البدايات عن المعلمين والدعاة وكذا، لكن بعد ذلك طالت كذلك كثير من المكونات أيضا مين. وبالتالي أيضا الحقيقة تلزمنا وتحتم علينا أن نقول بأن هنالك مظالم أيضا وقعت على الطرف الآخر، وإلا لا نستطيع أن نبني وطنا مع بعضنا البعض ولا نعترف بمظالم بعضنا البعض. كما أني أقول بأني مظلوم وأن المسلمين ظلمهم أكثر من غيرهم، لكن لا أنفي أن هنالك مظالم وقعت أيضا على الطرف الآخر، وأن هنالك في السجون من هم أيضا من الطرف الثاني. وبالتالي ليست الحقيقة كلها فقط أن نقول بأن والله يا أخي نحن فقط والآخرين غير مظلومين، لا. النقطة الثانية وهذه مهمة جدا الأخ السائل، يعني نحن في النهاية في ساحة عمل سياسي، لاحظت في ساحة عمل سياسي، وساحة العمل السياسي بطبيعة الحال تخضع لعمليات الحوار وتخضع لعمليات التنازل وتخضع في نهاية المطاف لتصل إلى صيغة يستطيع الكل يتوافق عليها ويتحرك بها. يعني فرق كبير بين ما أطرحه داخل الحزب وما أقوله داخل الحزب وما أتبناه على الأقل كمشروع سياسي بالنسبة لي كحزب، وبين أن أذهب مع طرف آخر ليكون مع مظلة جامعة. فهنا طبعا لابد أن يكون المظلة معبرة عن الكل. فعلى كل كان هنالك من يقول بأن النظام نظاما طائفيا، سواء كان من داخل الجماعات الإسلامية ومن غير الجماعات الإسلامية. هنالك من يصف النظام بأنه نظام طائفي، لكن في المظلة الجامعة التي فيها مسلمين وغير مسلمين وفيها علمانيين وفيها غيرهم، الكل توافق على كل أن هذا النظام نظام ديكتاتوري مستبد يجب إزالته، والنتيجة واحدة. يعني سواء قلت والله هذا النظام طائفي يجب إزالته أو هذا النظام ديكتاتوري مستبد يجب إزالته، اتفقنا حول النتيجة، اتفقنا حول النتيجة. وبالتالي على كل لا أرى في هذه المرحلة أن يكون هنالك صراعا حول أن هذا النظام نظام طائفي أو نظام ديكتاتوري، لا. إذا اتفقنا على أن هذا النظام نظام لا يعبر عن الشعب الأريتري وأن مظالمه طالت الجميع، وأن هذه المظالم بطبيعة الحال هنالك من ظلم في دينه وفي عرضه وفي ماله وفي أرضه، وهنالك لا من ظلم في شيء واحد منها لكن طاله الظلم. فهذه المسألة على كل هي في نهاية المطاف نحن نخوض عمل سياسي، والعمل السياسي يتطلب حشد كافة القوى وكافة المكونات، وليس هنالك مصلحة وطنية ربما تلزمنا الآن في هذه اللحظة التاريخية أن نقول بأن والله فقط نحن والآخرين لا. هذه قد ما تكون من الحكمة السياسية. وشكرا. اوكي شكرا دكتور. مجمرتا حتى ما عرارب نحنا نمنتاينا نتي حقتات كم زلو زين قلصو
لومي اب إرثرا دي مدرسة دي الحق وي كمان تي قالواتون تيترفز بس كفال ناي اسربيتاتنا اسرعات ساقزلو اسلام ايو اب متكلا بيت زنبرت اسر سبيتي اب تي حماق بوتا ساقد حرمسنا ساعات حرسمسيو سلت برتعا اب سلت توسيدا دعسران أربعة اب تي زنبرت اسر بيت اب لعلس 40 كلتن درجانا واعيد اللو تمانيزا أيقونن دتا حسان قلعان سبيتن كتكلس ولو عبيتي من ساعتن نتي أوزلو ناي ويجر ويكا ناي تموقت ناي تبوتا كتصور وزيك لبوتاي هجين احنا نتي حقتات نداقل ببنا زبس إسلام عبدو سعولا زلو عدي نتي حقي نقبل قلنا قيني سمعني سلازن احنا نحقتات كم زلو نقلت زبلني راتا حتو مستني صبوق بابسحي الله حنا بتمل سخيا قاتو مجمرتا توس عتت كاب هذا ديكتاتور ويكا كاب هذا ناي بحقي عماتي زغون فرعات زمزي بدل إتي وسعتت كاب بوتانا بوتا كاب سباتنا سبات كفر على خيليو لكن إتي إسلام توسعهم ويكا كاتقال حبرتنا خال كمان شنق توسعهم نزبل كنا بل شوية كبد يبل مغنياتو قبل حجين تدارينا أب مجمرتا نايتي دينا سنت على الدعوة ويكم أتوم أمسلونا إسلام أمنت سلومك إسلامان زخانو ويك أمنتهم إسلام زخانو كنتو كوسعو ترى أيام مالتيو أجي إذي بزحات كفالة زي كلو حقيو كابونا بقن كالوت كاي توسعون ديهم زبل حتى قائماتي هو توسعون جي نزوت عتات كم زفلا ليها مرآيوم زي كورة تقدس له توسع بب ميزان بب ميزان كاي خاطر يوم عرفيو وسعتات قلنا قبل على بزح حزب إرتراي وريدو أنا كم رئيتوي توسع ناي حدا مبقنا ناويكا ناي حدا نهزب إرترا كتفز عدقه ويون سلطانك حلو ويكا نسهلاوان أب سلطان هلاوان خلوه زقبر نقال سرعت زي هنسا نتي امنتو زلايتكم كالاي غزيخا كابتو امنتو وصعين زلو بزمدنا يخو ويكا بزخونا يخو شنخي خطكام زخيل ግን እቲ ፀገም ንኤርትራ ነዚ ኩነታት እዚ ንክትቀይር ኣብ ካብ ዝቃለሱ ገለ ናይ ክርስቲያን ይብሎ ገለ ናይ እስላም ገለ ናይ ጉጅለ ይብሎ ገለ ናይ ዝባ ግንባር ይብሎ ኢላ ኣኽሪ ዝተፈላለየ ሕሽማት እዮም ዝህብዎ ሓን ዝሰማምዓሉ ኣሎ ንሱ ከዓ እዚ ስርዓት ሓደ እምበገነናዊ ዲክታቶራዊ ስርዓት እዩ يلو تسمم على الزغا أقداسي معناته هذا ديكتاتور سرعات بهذا سبوي كان هذا وجل زم حاضر زم الرحل كم أتات نخجبر وكانت السلطان نخلو نتوم صوم زي سمامعو كتفي زكالس هذا بحقي هذا جنيا سرعاتيو سلازم إحنا نتي سرعنا تي وسعت ولا بتفر على شنقات بعدنا ندري أنت قلنا لكن توسعة نابلع لكل حزبيات ورد مغناتا حدث ورد توسعة أبكار أوت كمان يورد بارديو تصنيحها كم تزرعنا أب كل جزاوة الإفراخة بصحيح مالتي سلازي زي سرعة زي هذا ديكتاتوراوي امبغاناناوي نايول كملاخي سرعاتيو زبل سممع نايتي زبل حكفان نايت قومه سلازلو نزي كم هذا مبقسك وصدي كاليو توت حسن كاب غزانا بغزا كاب عدنا بعد كاب غوراجانا غوراجا تفر عليك قوم كم زغل زون بقلبات خاطر توسعنا برشنا كلا غزي كم وصعي كوين كم زغل ግን كنتراتر يبلنا وشكرا ودي الله هذا اوكي
سيبي اوكي سوري قبل الحزب اوكي انا تمليسه لو حجي قبل الكحجزك عندي اركور بريك توسد لها سجميلن انت شمو كوكن يرلو له خبريقه استاذ كوكن هلكا من قبي قاعد القيسر قالهم الحريو ابرقاد ودحر كافو يا اوكي دحن هو باي انا حطيك قرب مس دكتور حسن كداقاقم سلا زخيل سب سلا دي العلانيرة لو قرب كنمال على سيناء مثلا اوكي ما في مشكلة خلاص ابرقاد قال له دحرها ابرقاد قال لك اسكا حتى بني مرحبا ليكو ايوه واسف سمع عليك تمام. اول التحيه للغرفه وللدكتور والشيخ حسن سلمان. انا سؤالي يمكن ما حضرت الحلقه من البدايه، ولكن يمكن دار اجرد في حاجه بسيطه جدا. قال الحشد وضد النظام وكده وحشد القوى الدكتور، وفي حين انه هو في مقدمه الشقاقات والخلافات اللي عندنا اياها، ويتلون يوم يجينا بلون او بلباس جديد. فانا دار اعرف الدكتور ذاته هو على هيئته الشخصيه. انا متكلم الحين على فكره الدكتور حسن سلمان، وان كنت غير مخالفا، لكن دار اعرف ان الدكتور ده سفينته ماشيه بينا وين. الدكتور حسن سلمان يعني مره في لباس سلفي، ومره بلباس اخواني، ومره اخرى بلباس علماني، وما ادري كل مره يتلون. فيا ريت يا دكتور توضح لنا انك انت على جهه. والسلام عليكم. والله اخي السؤال ما اعرف الدكتور لو عايز تجاوب عليه كويس، لكن يعني هي الازمه هي في تقديري يعني هو سؤال طبيعي، يعني ما يحس بمشكله. انا في النهايه اريتري مسلم، لي اجتهاداتي السياسيه، لي مواقفي. اذا استطعت في مرحله من المراحل اقتنعت برؤيه تنظيميه مع تنظيم من التنظيمات اذهب معه. ما عجبني هذا التنظيم ببساطه شديده جدا عشان ترهق نفسك. أنا لا أقدس تنظيم بقدر ما عندي رؤية، عندي فهم طرحته بشكل واضح. إذا كان هذا الطرح ما استوعبته دي قضيتك. أنا رأيي أننا بحاجة إلى إقامة نظام يحقق الحريات، يحقق الحقوق، يحقق الكرامة الإنسانية، ويحقق المشاركة السياسية للجميع. وين مشكلتك الآن مع هذا الطرح؟ يعني طرحته من داخل حركة إسلامية سلفية، ولا طرحته من إخوان، ولا طرحته من العلمانية؟ ما قضيتك هذه. أنا طرحت رؤية، تجاوب مع هذه الرؤية أنت. وين أنا مش قضيتك هذه، واضح؟ فأنت يهمك في النهاية الطرح الذي طرحته الآن في هذه الأمسية عندك معه إشكال، أو في تناقض حصل قبل كده طرحت شيء مثلا متناقض مع هذه الرؤية. أنا عندي من 2006 مثلا أطرح طرح متناسق ومترابط وماشي في اتجاه معين، خاصة منذ أن أسسنا المؤتمر الإسلامي الأريتري. أطروحاتي واضحة، سقوفاتي واضحة، حلي للمشكلة الأريترية واضح، وبالتالي أطرحه من أي منصة. هذه ليست القضية الأساسية. أنت تتكلم في المضمون، تكلم. أنا موجود مع كل المنصات الأريترية، موجود في التحالف الديمقراطي، موجود في المجلس الوطني، موجود في الحركة الإسلامية، وفي كل المظلات أنا حاضر. فما أعتقد في إشكال أصلا يعني في هذا الموضوع، وأتمنى أنه الأسئلة تكون موضوعية وليست شخصية. شكرا. بس عشان للتوضيح فقط، لأنه ما ممكن نقول كلمة وما نقدم ما نترجم كلمة، لأنه قلت ترجموها معلش. لسؤال على برقات دكتور سلمان، موقفك أصلا أو شهر ذكرتني ما أقول لي أوكي معلش أوكي دقش كايو اوكي حتى اي ابرقات نبره دكتور سلمان مرقز كا انا ترلين ابحث شنخ ابناي سلفين كان كتزارب ابقى لا شنخ مس اخوان ابصر سلك امس المانين نسراسي موقف زي مرقز كاس كابي وكابزيهم من صار ابين نظام نصر لينيرو منغولا ادمين اتيو نتحتو كملس كيملسن فقاد تحتته. لكن في النهاية دكتور سلمان مليسو مالتيو مجمرتا انا رئيت لني جزء ناي زقونه سلفا يكونكم وين يودب
أنا رئيته علنا بإرترا نسخة بإرترا ناي حزب إرترا ضم حاضر ناي حزباوي من دي ويس بيلاو من قصنا من مسرات حتى لني بيناي بوتا خويناي ندرو بيناي بوتا خويناي زغزو بزح نعاقا زشجر أيكونن أنا أبوشتي زربركون سلفتاتي ليو أبوشتي سلفتات وزعيوني ليو ريتوي أبيرترا نزلاقي سلامن نصبح فتح نزغورن ريتي زلني كابر ريتوي زفسيمه كحددني كن إرتراو مغاني كا نتريتو نهزبنا نهاجرنا كتكم زغل أبزخنا بوتا أبزخنا رخرنا كبلو زحفرني قرن ولا نعفرو كبله وقد نعجيله ودحرجون كبله يقنن لنا إلى مالتي وشكرا كافة على ما يقول مساء الخير جميعا إن شاء الله لكم مسموع. أول أحب أن أشكر الغرفة والأدمينية في الغرفة وخاصة إذا استمتعنا بلقاء اليوم. وراء هذا اللقاء كانوا صراحة الأخت حاجنت والأخ راس سمة هم اللي أصروا إنه لازم لقاء مثل اللقاء الليلة يكون موجود. فأولا أحب أن أشكرهم. السؤال هو للدكتور شكرا صراحة دكتور حسن أبدعته وإكسف صراحة يعتبر أبدعته في الترجمة. السؤال اللي عايز أطرحه أولا للدكتور حسن، هل في علاقة ما بين ما يجري من السعي المستمر للوحدويون ومجموعة أغازيان ومجموعة تجراي تجريني وإلى آخره، وما بين ما يفعله النظام، لأنه النظام بيكره الشعب الإريتري، كرههم وطنهم، كرههم الحرية، صادر حقوقهم، خلاهم يطلعوا من البلد. هل يشبه ده إعداد لما يجري حاليا بحيث أن الإريتري ينظر للحرية من ذاك الزاوية من الظلم والقهر إلى آخره؟ ده سؤال. والسؤال الثاني، هل يوجد أي تنظيم من التنظيمات الإسلامية اللي حسب ما يروج في الغرف أو في لقاءات أو إلى آخره، خاصة بغياب المنظمات الإسلامية، هل في تنظيم من التنظيمات الإسلامية اللي يؤمن بفرض رأيه على رقم أنف الإريتريين، وبرضو يعني يوعدهم بالقهر والظلم والقتل والى اخره؟ في ترويج كثير في هذه الغرف. واذا ما في يعني هل في سوابق، هل في اشياء حصلت قبل كده او في اللائحات الداخليه للتنظيمات ما توري عكس كده، عكس ما يدعوه؟ وشكرا. طيب، مسألة الربط، يعني مسألة الربط بين النظام وبين الأطروحات التي نراها، يعني هل هنالك رابط بين هذا وذاك؟ والله على كل، بالنسبة لطرح الأغازيان إلى الآن على كل أن لم أرسو فيه على أن فعلا هل النظام وراء هذه ظاهرة الأغازيان تحديدا. يعني أنا أحيانا يراودني الشك بشكل كبير أن النظام ومخابراته وأجهزته ربما يقف خلف هذا الموضوع في سبيل تشتيت الرأي وتشتيت الاتجاه وخلق حالة من الاحتراب الطائفي، بحيث يكون هنالك يسود الشكوك وتسود المهاترات الوسط المعارض نفسه، بدل أن يتجه الجميع نحو إسقاط النظام.
وهذا تسلكه عموما الأنظمة الدكتاتورية، تسلك هذا النهج وهذه الطريقة. يعني لا أستبعد أن يكون خلف أطروحات التي تؤجج الحالة الطائفية، أعتقد ليس بعيدا أن يكون النظام خلف هذا النوع من الأطروحات، مع ما يمارسه هو أيضا يعني من تشريد الشعب وتكريه المواطنين لبلدهم. هذه كلها على كل ليس بعيدا أن تكون هذه المسألة واردة. أما بالنسبة للأطروحات المطروحة الآن من الأكاديميين، أنا أعتقد أن جزء منها قد يكون في إطار دوائر الفكري، إن بعض الناس هكذا يعني، لأن الفكر لا حدود له، الفكر لا حدود له، وخاصة إذا كان الإنسان متجرد من الحالة السياسية فهو حر يطرح السقوف التي يراها في الأفكار والأطروحات. ولكن الذي يخيفني فيها هو أن هذا الطرح ربما يتماهى مع بعض الرؤى الدولية التي لها مشكلة أصلا في استقلال إريتريا. فالإزعاج ليس في أنه والله هؤلاء إريتريين يطرحوا رأيهم، عادي أي إريتري يطرح رأيه سواء كان بالفيدرالية بالكونفدرالية، مش مشكلة، أطرح رأيك. لكن الخطورة أن يكون هذا الرأي يتماهى مع أطروحات ربما تراد للمنطقة من الكبار، الدول الكبرى ربما يكون عندها على كل، ونحن ندرك على كل المواقف الأمريكية تاريخيا هنالك الكثير مما يمكن أن يقال في الموقف الأمريكي من حق الشعب الإريتري في الاستقلال. وهل فعلا اللجان التي شكلت ما قبل فترة سقوط نظام منجستو هل كانت فيها أطروحات تدل على احترام الإدارة الأمريكية في حق الشعب الإريتري في الاستقلال، أم كلها كانت تصب ما دون الاستقلال؟ الذي أعرفه بأنها كانت معظم الأطروحات الأمريكية تصب في إطار احتواء الحالة الإريترية ضمن الحالة الإثيوبية وعدم الاستقلال. فهل الإدارة الأمريكية الآن خلاص سلمت بالأمر الواقع وصارت مسلمة بأن الشعب الإريتري خلاص يعني، ولا هنالك أفكار ربما تراود بعض الدوائر في أن يمكن أن يكون هنالك محاولة إرجاع عجلة الأمور إلى الوراء يعني؟ هذا فيما يتطرحات. هل التنظيمات الإسلامية تفرض رأيها؟ أعتقد أيها الإخوة طيلة الفترة الذين احتكوا بالحركات الإسلامية من التنظيمات والقوى السياسية يعرفون كيف تفكر الحركة الإسلامية وما الذي تتطلع عليه الحركة الإسلامية. الحركة الإسلامية تنادي بالحريات، تنادي في الدولة الإريترية بأن يكون الكل متساوي، يعني مواطنة معناه مأخوذة من الانتساب إلى الوطن الإريتري. كل الذين يقطنون الوطن الإريتري لهم كافة الحقوق ولهم كافة الواجبات ولهم حق الشراكة في الوطن. هذه تقريبا، والحقوق والواجبات تبنى على هذا الأساس، تبنى على أن فلان مواطن له الحقوق وعليه الواجبات. وبالتالي الحركة الإسلامية أنا في تقديري ليس لا في تاريخها السابق ولا في تاريخها الحالي سجل عليها أي موقف يمكن أن تدان عليه، سواء في تعاملها مع المدنيين، في تعاملها مع الآخرين من غير المسلمين، سواء في تعاملها مع القوى السياسية الإريترية التي هي الآن فيها تقريبا من عام 98 وإلى اليوم هي موجودة في كافة المظلات وتتوافق مع كافة الأطروحات الوطنية التي هي كما قلت تعطي الحق للشعب الإريتري في أن يقرر مصيره ومستقبله. وبالتالي الحركة الإسلامية هي حركة منفتحة على مجتمعها، مدركة طبيعة هذا المجتمع، تعترف بالتعدد الديني فيه والتعدد اللغوي والتعدد الثقافي، وتحترم هذا التعدد وتتعامل معه ولا تحاول أن تقفز عليه. هذه تقريبا باختصار رؤيتنا في الحركة الإسلامية. شكرا. اوكي كان او دام بعد اوكي سمع لو ثاني اجي قرب تاي قونا لو اجي مجمرتا حتى ناي كافو بعتز بري قلت تي حدا قدامي حتى زنبره مش عارف حجي اب تجمعت له مزبع على سالم اتيت اني كنبب قاله لكن كابجا حجي بهساس لبام ترقمي قنو عند ذي بني قريته قدامي حتى انا كافتنا تي كالا حتى زياده استوعب تقدامي بزح اي حسكون يقريته ابقى تسيت اني مالتي تكالا حتى كن تي ذي حجي زراعي انا بجمرتا اب قدامي ترقم زغدلكوا ነገር ነራ حجي قاطام دكتور انا اندات سكفكو خلوكو دكتور دغيمو هذا نرجع دكتور كحجي دغيمو مالتي اتي عندنا زبحال
بناوتي ريتو بتقدمي ترجم ده واحد جيجا خي تردوني أبتي قدامي ترجم كوا قال زحلف كوا يعني معناتي نسخة أزوم أجازي عن زبحلو كاب تفبر بتكب بتسرعة على إفراد اللي تفبركو كوينو يسمعني لأنه دي مرختي كل جزء هذا سرعات أبكاد شنق كنات مش برابطي ورا كنات دورة بخال شنقها ناتي في الليات نداقة في حيز نبر فبتعزبتي زي منقص قاس ناي يعني لزمتي ناي تسرعات سرحيت كي كون زرطرية إلو هجا خادا جيمو شكرا دكتور أبناء كافكم اللي سأبتك على حتى زيادة قطع دام حتى تحقزون صبوني أبتك على حتى زومنا إلومي مسجا ذوات مسجا حضنة الزبل مغورات بالزبل ينير تحتو مالسنا دكتور أبو زنبري مجمرت أبتو ودابي شنخ أنا بحادي ودب صوعك سعدي يكونوا كم بلقى سبات ريتو خذلوها بخيلوها لكن تريتو الفرد أبغى قاعد أقعد كهون عم تجبر مزغنا جن كم أفراد ويكا كم بلقى سبات إذا ريتو خذلوها مزح تسقامي أي مثلاً نابنت أبدين أي تقامو كاب تسعان شمنتن وتسعان شغتن جميل زلو ساعة خازلو هذا ريتلو نسخة سرعتي هذه تتراو سرعات مخانو كغير كم زلو ناتو وتقد كاب من حزباوي من قستي بحزب استمر سرعات قوام كي ترفون بحزبي صدقك هلو يوزك على سبالتي فيمثلني إذا نعزم حتى حجز له ناي والكسبات اللي تصدقنا كم تي زفرح بزح كون أي كلن إلى جمد لكن أي ربشين جمالات أيقونن إلى مالاتي ودحر حجيجنا أنا ذي نظام كاب مترجم ساعة دكتور سلمان كله دسيبلنا كله يا لكن بزحات هذا لهم كوكنا الله وباي الله خلاصنا لهم مالاتي نتام مترجم حلفنا تتوسطوا حاجي كاب حجين دحر سبونيرو وأنا بعد قرأت ولا حماق أنت قنكو ناتنا دكتور سلمان ملاتك بسحلو ما بدهم ساهم مساهم مالاتي فما أعرف دغام دي ولا أسمر تمزي طارق أنا عجزك كوسكوس أنا جاي برا يا أخي تتكلم ذلهم سويتك ويا قناة سركبون برتي تبلنا لا خبرته خلاص مشكور يا كوسكوس والله ما قصرت بحان علو